السلام عليكم حباباتي الغاليات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحه؟ مزيان؟ الحمد لله. ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في كامل الصحة والعافية يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد غنشارك معكم هذا النهار ديالي. نتمنى يا ربي هذا الفيديو باش يعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وقبل ما نبداو نصليو على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. وهنا ندوز باش نشارك معكم الفطور ديالي بحال العادة. كنفيق الصباح كنوجد الفطور لوليداتي بحالكم جميعا. درت شوية ديال الفرماج، شوية ديال الزيتون، شوية ديال ال confiture. وهاد الفرماج البنات راه اقتصادي، واخا تشوفوا هكا هاد ال paquet والله العظيم راه اقتصادية، ماشي بحال ال détail. انا كنت كناخذ هكا بالتقسيط، كيجي شوية زيد الثمن كل واحد وباش كيبيعوا. كاين كيبيعها ب 30 ريال، كاين كيبيعها ب 36 ريال. خديت هكا ال paquet مجموعة كتجي هكا اقتصادية. دابا نقول لكم الثمن بشحال كنت خديتها، لكن راه من عند الهريه البنات، ماشي من ال supermarché، حيت ال supermarché تا هو كيكون شوية زايد. هذه الاغلبية ديال السلعة ديالتي كنتقداها انا من عند الهري. وهنا انا كنوجد هكا الفطور ديالي. درت واحد mini cake درتها البارح، راه هي شفتوها ديال الليمون، غنشاركها معكم ان شاء الله مستقبلا. راه زوينة كتجي غزاله بالليمون، وزينتها بالكوك كتجي زوينة البنات والله. وتزين كيبقى على حسب، بعد الناس كندير فيها اللوز fumé، بعد الناس غير هكا كتجي، بعد الناس كاع بلا تزين كتجي غزاله. صافي هنا دزت انا كندير هكا هاد الخبيز ديال الزرع هذا البنات، راني غير شريته ماشي غير عجنته في الدار. صافي انا جمعنا هكا الفطور ديالنا كملنا. ايوا قلت والله حتى نطلع نكرم داك السطح، عرفتي البنات ولا ضربات فيه واحد العجاجه ولا حالته حاله. نتوما البنات تعمدت انا باش نخلي لكم هذاك الصويت ديال الماء وديال التسياق، وفي نفس الوقت راني زربت الفيديو اللي لاحظته باش ما يجيكمش ممل ما يجيكمش طويل. ايوا قلت لكم كرمت داك السطح، حيت العجاج هو الاول بديك الشطابه، شطبته هو الاول اعزكم الله. من بعد كبيت عليه مية وسيقته بحال شفتو، بردته مزيان. ولا ديك الساعة بغاو البنات يطلعوا يلعبوا، ولا بغينا نديرو فيه كاسكروط، ولا بغينا بعد المرات كنبقاو فيه حتى العشاء وعاد كنهبطوا كنرتاحوا فيه. صافي هي هذيك البنات انا كملت هذا التسياق معاكم ديال هذا السطح. شوفوا تبارك الله كي ولا عاد رجعت فيه، عاش بان لكم هنا مزيان لما بانش، عاد رجعت فيها الروح بحال تنقولوا. وهنايا بديت كنشر الحوايج ديالي البنات، حيت فقت الصباح قبل ما نوجد الفطور درت الماكينة كدور هي الاولى، قبل درت الماكينة كدور ديال الحويجات هما الاولين. دابا تبارك الله راه تصبنوا، طلعتهم باش نشرهم. بعدا كتنشرهم على النقا، ما كتنشرهمش على الوسخ، حيت الا طاحت شي pièce هكا بالبارد ولا شي حاجة ما كتوسخش، فهمتوا؟ صافي هي ديك البنات كملت داك الشغل ديالي ديال السطح ونهبط، هبط للكوزينه باش نوجد معكم هذا الغدا ديالي. اول حاجة بديت بهذا الربيع والثومه، بغا نوجد معكم واحد لاطه ديال الدجاج. جبت واحد الفروج مقسوم على 4، عندي مول الدجاج قسمته على مول الدجاج، قسموه على 4 وجبتو باش غادي نديرو ان شاء الله معكم واحد اللاطه في الفران. ايوا قلنا نوعو شي شوية كل مرة وكيفاش. بالنوبه كنديرو هكا الدجاج شوية كمقلي، مرة كنديرو في طنجره. قلت اليوم غادي نخليه نديرو هكا يجي شوية ناشف، كيجي مزيان، وحتى الدراري كيبغيو هكا ناشف سبحان الله كيعجبهم. ايوا يا لاله انت مولات الخير بحال كتشوفي، تدي الثومه هكا اما تحكيها اما تقرديها اللي بغيتي. انا ما عكست على الحكاكه، شديت هكا قردتها هكا رقيقه، وقرت معها تا هو الربيع هكاك تا هو رقيقه. ممكن دوزيه في ال hachoir، بحال بعض المرات كنكون هكا مزروبه ولا ما عنديش الوقت ولا هادي، كندير كلشي في ال hachoir، كندير الربيع، كندير الثومه، كندير معاهم شي طريف ديال البصله، وبعض المرات كندير حتى العطريه، كلشي كندور دقه وحده ياك. وكنشد داك الدجاج وكنشرملو في ديك العطريه. دابا مني واقفة في الكوزينة قلت راه نقطع داكشي كلشي بيديا بشوية عليا، مع اصلا باقي الحال فقت بكري، كنشوف بحال درت كل شغلي كله بكري، بقى لي الغديوه دابا تقريبا نقولوا دابا يلا شي 12:30 باقي الحال يطيب على الخاطر ديالو. مع دابا هاد العطلة ما كنتغداوش بكري، فهمتوا البنات، ما كنتغداوش بكري وقت اللي سالينا. صافي هي هذيك. هانتوما شفتوا درت شوية ديال الخرقوم وشوية ديال البزار والضامه ديال الزعفران والسكينجبير. السكينجبير زيدوا شوية زعما شوية ديال السكينجبير، بحال دابا هاد الفروج ديروه تقريبا شي معلقه ونص ديال السكينجبير، والبزار ديروا غير نص معلقه، والخرقوم سوا ديروا معلقه ديال الخرقوم وشوية ديال الملحة، وديروا واحد التعصيره ديال الحامض. اما حامضه كاملة او نصيص اللي عندكم، حتى عصيره ديال الحامض ضروري. وديروا حتى شوية ديال المصير، انا المصير ما كانش عندي. صافي ديروا شي شوية ديال الماء باش تخلطوا هذيك العطريه، باش تطلق ديك العطريه وتخلط وتغطي لكم هذيك الدجاج كامل. هنا درت هذاك الربيع اللي قطعته، قزبر معدنوس، ودرت الثومه حتى هي. صافي هنا كنغمس هذاك الدجاج البنات مزيان، كنشرملو من هنا ومن هنايا، كنحاول باش يتشرب هذيك العطريه. فهمتوا البنات؟ ممكن كاع تقدروا تفلحوا داك الدجاج، تقدروا تفلحوه وتشرحوه من الطرف ديالو باش يدخل فيه ديك الشرموله. داك الفروج بيت عندي بعدا غسلته في الليل بالماء والملحه والحامض. اذا ما كانش الحامض ممكن ديروا الخل، حتى الخل كيكون مزيان. صافي كيصبح ناشف الفروج في الثلاجة، شحال ما بات الفروج شحال ما كيجي مزيان. صافي هي ديك البنات انا درت عليه شي شوية ديال زيت الزيتون، ودرت شوية ديال الزيت عينك ميزانك، شوفي شي طياب كله عينك ميزانك. صافي وزيت الرومية حتى درت واحد شوية. صافي ورديتها كيطيب حتى طاب الدجاج مزيان، حيدتو درتو في اللاطه ودرتو في الفران. الفران شعلت عليه من الفوق ومن التحت ونقصت، ما خصش الفران يكون مجهد باش ما يحرق لكش هذاك الدجاج، فهمتوا؟ صافي هنايا عندي واحد البصله كبيرة شلطتها، هذه درتها في العاشور، هذه ما قطعتهاش بيديا حتى طحنات مزيان وبقات شي شوية طريفات. صافي ودرتها حتى الدغمرات مزيان هذيك الدغميره ونشفات من الماء مرة، بقات غير ديك الزويته واقفة. صافي هنايا هذه الشلاضه ديال الروز درت فيها غير ال maïs والطون، ما درتش فيها الخضرة، غير ال maïs والطون وشوية ديال المايونيز، شوية ديال الخل، شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، شوية الزيت. صافي خلطتها مزيان مع الروز كان كمسلوق. صافي خلطتها وعمرتها كطبيصلات. هذه ساهله، هاد الشلاضه كتكون دغيا كتكون موجودة، كتكون سريعة. قلت لكم البنات بعض المرات كنزيد فيها، قلت لك الطريفات ديال خيزو والطريفات ديال الجلبانه وبطاطا، هي طريفات رقيقه كتجي مع الشلاضه ديال الروز، كتجي غزاله هاد الخضيره، فهمتوا؟ كيجي زوينة. دابا اليوم قلت صافي غادي ندير غير بحال اللي شفتوا معايا قبيلة، صافي درت غير maïs والطون بارك عليا. المهم ما عليناش، انا دابا هاي المريقه بحال اللي قلت لكم، هاي بحال شفتوا واقفة، ما فيهاش لا كاع ليدام، ما فيهاش الميمان، ما فيها حتى شي حاجة، دغمرات مزيان. الفروج هكا خرجناه من الفران، وشوية ديال الزيتون راه هو اصلا شحرته مع الدغميره داك الزيتون. كما تخافوا من الملحة، حيت الزيتون ملي كترقدوه في الماء وكتغسلوه مزيان كيمشي منه داك الملحة ولا داك الصودا اللي كتكون فيه كتمشي منه. صافي هنا دغمرناه وحطيناه، صفنا الفريج ديالنا، جبنا هكا شوية ديال ال dessert، وهذا هو الغداء ديالنا المتواضع. اللهم لك الحمد، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو باش يعجبكم وينال ارضاءكم يا ربي، وتقولوا لي في ال commentaire كيفاش جيتكم، واش نستاهل شي like ولا ما نستاهلوش. الله يخلي لكم صحيحتكم ويخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم والديكم ما عز عليكم. وندوزو دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نغسلوا معكم واحد شوية ديال المطيشه. عرفتي المطيشه البنات لقيتها بالثمن ما تصدقوش، المطيشه دابا غالية دايرة 1000 فرانك 160 حدانا. المهم حدانا حنا في السوق 1000 فرانك 160 باش كاينه مطيشه. هذه شفتوا البنات باقا جديدة، لقيت واحد مول الكروسه جابها كيقول فيها 60 ريال، قسما بالله لا ب 60 ريال. شوفوا كي دايرة فنه حلوة غزاله. كاينه ديك مطيشه cerise اللي مكركبه، ومطيشه cerise اللي هكا طويلة. خديت كيلو ونص من هنا وخديت كيلو ونص من هنايا، قلت نغسلها ونخليها عندي شوية، نخليها هكا الا بغيت ندير شلاضه، وشوية نطحنو ونديرو في ال congélateur، كينفعني ينفع، فهمتوا؟ وبحال ما كاين حتى شي اختلاف ما بينه وبديك المطيشه اللي دايرة 1000 فرانك ودايره 160. مانيك لاباس. اقتصاد ثم الاقتصاد، حنايا ديما كنمشيو مع الحاجة اللي كتكون فيها الاقتصاد. يا اختي 60 ريال غزاله، 3 كيلو ديال المطيشه ما شاء الله ما فيهاش نفع. صافي نغسلوها نخليوها عندنا، اي حاجة لقيتوها هكا مناسبة ناخذوها، فهمتوا البنات؟ الاقتصاد ثم الاقتصاد. واللي كيشاهد قناتي اول مرة كنتمنى باش تدعموني وتشتركوا معايا في القناة ديالي فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بالخير باش تكبر العائلة ديالنا. وشكرا لكم جزيلا على المشاهدة واللي عطيتوني الوقت من وقتكم وتفرجتوا في هذا الفيديو، الله يجازيكم بالخير. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، يكون كله حماس وطاقة ايجابية ان شاء الله، ومع السلامة.